نمشي مباشرة إلى إيطاليا. معايا هالة ثريا زنادي من إيطاليا. مرحبا مدام هالة. مرحبا بكم. صباح الخير، إن شاء الله تكون أنت لاباس وإن شاء الله يكونوا توانسة في إيطاليا لاباس. ان شاء الله ديما خير. احنا هنا في ايطاليا برد برشا برشا سينو برشا خدمه، ديما تونس في قلبنا وفي دمنا. برد وخدمه. وبالنسبه للوضع الصحي ما نعرفش توا انتم عندكم حجر بالنسبه للوقت والا حجر جزئي، ما نعرفش كيفاش الامور تصير في ايطاليا. لا سيتواسيون صعيبه شويه. لي ريجيون برشا دي ريجيون سون ان زون روج. عندنا كوفر فو في تورينو، on a un couvre-feu العشرة نتاع الليل et nous sommes en zone jaune. donc توا بدات تتحل شويه الدنيا. الخدمه صعيبه برشا mais la situation est celle-là pour des raisons de santé publique. ان شاء الله التوانسه الكل يكونوا لاباس ونسمعوا كان اخبار باهيه. مدام هالة، عندك خبير باهي باش تحكي لنا عليه وتتويج مهم، نخلي لك الفرصه انك تعرف اكثر على هذا التتويج. والله احنا نخدموا هنا في مناصبنا في الشركات et avec grande surprise certainement على خاطرنا نحن توانسه والمراه التونسيه هنا في تونس في ايطاليا تخدم برشا. j'ai été élue présidente de la confédération des chefs d'entreprise et des industries au Piémont. مبروك مبروك. يعيشك. دونك تتويج معناها على رأس مؤسسة هامة. شنو باش تكون الإضافة بالنسبة للجائزة هذه أنت كتونسية موجودة في إيطاليا؟ شنو تنجم تحقق من خلالها أكثر لصورة تونس ولموقعك أنت زادة الغادي ولا التوانسة؟ Alors نحن هنا في la représentation, la présidence الرئاسة اللي أنا pour laquelle j'ai été élue représente 48,000 شركة، 400,000 خدام. C'est une situation باهية برشا على خاطر تسمح لنا باش ندافعوا على حقوق الشركات وعلى حقوق الخدامة. Et je pense que la chose fondamentale هي نخدموا على la coopération bilatérale, les échanges entre l'Italie et la Tunisie, les investissements et surtout le développement des accords au niveau de la culture et du savoir-faire industriel. دونك باش تحاولوا انه تكون الاضافه بالنسبه لكل الميادين كيف ما قلت انت، في الكفاءات، في التكوين، في الثقافه، في الصناعه ايضا. مدام هالة، نحب نسالك على الوضع الحالي، شنو تنجم تكون افاق التعاون ما بين ايطاليا وتونس؟ نعرف ان الوضع الاقتصادي مش سهل سواء كان بالنسبه لتونس وحتى بالنسبه للدول الاوروبيه. الحالة الاقتصادية صعيبة برشا. لا سوليسيون أحسن حل هو لو ترافاي ان كومان اي لي سينيرجي. لازم الشركات والبلدان تتعامل مع بعضها. il faut que chaque pays يخدم l'excellence اللي عنده ويعاون les excellences اللي فما dans les autres rives de la Méditerranée. تونس عندها un parterre et un patrimoine inestimable اللي هما les ressources humaines متاعها، la capacité d'apprendre et de restituer. l'Italie عندها في ايديها une capacité d'excellence et de savoir-faire qu'elle peut transmettre à la Tunisie grâce à un partenariat industriel et surtout investir sur la formation في تونس pour avoir toujours des compétences toujours plus qualifiées et permettre l'Bledna ou le Tunis pour d'être une plateforme d'excellence pour les autres pays africains. معناها إيطاليا تقول أنت تنجم هي اللي تقدم الدعم بالنسبة للتكوين للكفاءاتنا اللي هي معروفة بقدراتها، ولكن ديما تقعد محتاجة أنها تواكب التطورات وآخر يعني تكون على باج، معناها تكون مواكبة لكل ما يصير في العالم. مدام هالة، نحب نخلي لك الكلمة الأخيرة اللي كنت تتوجه إلى الجالية الموجودة بإيطاليا، وخاصة بالنسبة للناس اللي ما تمكنوش أنهم يرجعوا لتونس مؤخرا، وكذلك زاد للتوانسة الموجودين هنا.
والله نحن la chose la plus importante هي d'être unis et d'être solidaires pour notre patrie. احنا تونس تجري في دمنا، نساها ورجالها، كفاءاتها. Et à mon avis, si نحطوا اليد في اليد on pourra atteindre d'excellents résultats. إن شاء الله. مدام هالة، نعاود مرة أخرى نهنيك على التتويج هذا. نعرف اللي مهم بالنسبة ليك أنت ومهم زادة بالنسبة لتونس أنه تكون عندها كفاءة ومرأة تونسية الغادي تمثلها وتعمل على أكثر دعم التعامل ما بين إيطاليا وتونس. شكرا ليك. إن شاء الله مدام هالة نشوفوك على قريب هنا في بلاتو أهلا تونس، نحكيو أكثر على كل التفاصيل اللي تخص العلاقة ما بين إيطاليا وتونس وما بين كفاءاتنا وتوانستنا زادة التوانسة اللي موجودين الغادي. الله يخليك. Et j'espère aussi pouvoir vous recevoir en Italie. Pourquoi pas un programme هنا يبحثنا في إيطاليا إن شاء الله في أقرب الأوقات. شكرا لك مدام هالة وثريا الزنيدي. استحفظوا على رواحكم، أنتم كفاءات نستحقوها برشا، وإن شاء الله عن قريب نتلاقاو. شكرا لك.